السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بالجديد والمفيد فعلا من التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد فعلا من التطبيقات. اشتراكك في القناة وتفعيلك لزر الجرس واشتراكك في عضوية مميزة بيخلينا نقدر نساعدك ونرد على كل الأسئلة والاستفسارات بتاعتكم حول التطبيقات وعالم التطبيقات. عايزين تعرفوا التطبيق ده بيعمل ايه؟ التطبيق ده فايدته ايه؟ التطبيق ده بيشتغل ازاي؟ التطبيق ده حقيقي؟ التطبيق ده فيه ميزة معينة بتدوروا عليها مش قادرين توصلوا لها وعارفين ان الميزة دي موجودة في التطبيق؟ كل ده بنقدر نعرفه لكم من خلال فيديو شرح مفصل ومبسط للتطبيق، مميزاته وعيوبه وازاي بيشتغل وازاي بتشارك ازاي بتلغي الاشتراك وازاي بتعرف عنه كل حاجة. طبعا ده بيطلب مننا وقت وجهد، بالاضافة كمان ان احنا بنعرفكم التطبيقات الجديدة اللي جوجل بلاي بتنزلها واللي بتسهل على الناس حياتها وتخلي الناس حياتها بشكل افضل وبشكل اسرع. النهارده ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد هو اسمه استعادة صور قديمة المحذوفة. التطبيق ده مساحته 3 ميجا وتسعة من عشرة، محمله اكتر من 5 مليون شخص. التطبيق ده تطبيق مميزاته او فايدته زي اسمه ان هو بيستعيد اي صور موجودة عندك على الجهاز تم مسحها. تقدر من خلال التطبيق ده لو انت عندك صور تم مسحها وعايز ان انت تسترجعها، سواء الصور دي تم مسحها بالخطأ او انت مسحتها بإرادتك عادي، بتقدر ان انت تحدد التاريخ او الوقت اللي انت مسحت فيه الصور، او تحدد تاريخ معين انت عايز تسترجع فيه الصور. يعني مثلا عايز تسترجع الصور اللي كانت موجودة عندك السنة اللي فاتت كلها، من شهر 12 2000 مثلا و25 لحد شهر 12 2024. بتقدر ان انت تسترجع الفترة دي كلها. عايز تسترجع مثلا في شهرين معينين، اللي هو في شهر ستة مثلا في 2024 لحد شهر تمانية في 2025 2024. بتقدر ان انت تعمل الموضوع ده بحيث ان انت ممكن تيجي تعمل استرجاع للصور. يعني هو بيحدد لك الموضوع ده عشان ايه؟ عشان انت لو جيت تعمل استرجاع للصور ممكن تعمل لك استرجاع لكل الصور اللي كانت على الجهاز من اول ما الجهاز ده اشتغل. طبعا دي ممكن يبقى مساحتها كبيره جدا، ممكن صور انت ما تكونش محتاجها، ممكن صور انت مش عايزها، ممكن صور تتوه وسطها بين الصور اللي كانت موجوده والصور اللي انت محتاجها الفعليه. ان انت ممكن ما تلاقيش الصور اللي انت محتاجها الفعليه، بحيث ان انت مثلا رجعت 10,000 صوره، فانت مثلا محتاج بتدور على صورتين تلاتة ولا حاجه، مش هتقدر تلاقيها الهيصه دي كلها. فهو بيحاول يسهل عليك بحيث ان هو يخليك تختار وقت معين تقدر انت تسترجع منه الصور. ده كده الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق. مشكلة التطبيق ان هو بيتضمن اعلانات وبيطلب منك الاشتراك، بالاضافة ان التطبيق بيكون باللغة الانجليزية ما فيهوش لغة عربية، بالاضافة لان في بعض المشكلة وهي المشكلة اللي على الجزء المجاني وليس البريميوم، ان هو لما بيعمل استرجاع للصور بيسترجعها ب... بصورة غير واضحة كفاية. دي برضو بعض المشاكل اللي موجودة في التطبيق. بس كده يعتبر ابسط شرح بالنسبة للمميزات والعيوب. لو عجبك شرح التطبيق يا ريت تدوس لايك للفيديو، لو عايز شرح التطبيق معانا يا ريت تسيب لي في الكومنت. لو اكتشفت ميزة او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمة اكتبها في تعليقات الفيديو. وشكرا، سلام عليكم.